Aslema ou marhaba bikoum, أنا مهدي وباش نقدم لكم لو لاب. لو لاب est une émission qui s'intéresse aux startups. في لو لاب كل مرة باش نفركوا الرومان على المود نتاع الانتربرونيا وباش نجيبوا لكم حلول باش يعاونوكم باش تقدموا بالفكرة نتاعكم. دونك ديريكتومون نمشيو جينيريك. في لو لاب كل مره ناخذوا موضوع ونجيبوا ان اكسبير اي ان انتربرونور باش يفيدونا بالاكسبيريونس نتاعهم. واليوم فرحان برشا اللي معانا غازي لو اي بشير. غازي صدام اللي هو اكسبير او مانجمنت اورغانيزاسيونيل اي بشير عفيفي اللي هو لو سي او دو فابسكين. وموضوعنا اليوم هو لا جيستيون دي ريسورس هيومان في لي ستارت اب، تنميه الموارد البشريه في الشركات الناشئه. وتوا نمشيو نروح الزبده في بيابا. غازي تو انا عندي فكره نتاع مشروع هو الا لانسيت ستارت اب نتاعي وانا نحب نلانسي، مي كنت فسرنا ديجا شنو هذه الريسورس هيومان في ستارت اب. اكتيفمون الريسورس هيومان اللي هي الموارد البشريه هي كانت سهلوها هما العباد اللي باش يخدموا معاك في البروجي نتاع ستارت اب نتاعك. الريسورس هيومان زاد هما العباد هذوما، مي زاد سي لا فونكسيون اللي هي باش تجاري بها العباد هذوما كيفاش باش تتصرف فيهم. التصرف في الموارد البشريه يبدا من نهار اللي باش تجيب من عبد يدخل معاك في وسط لونتربريز باش يخدم معاك، باش توري علاقتك بيه انت كيفاش باش تصير، شنو هي الخدمه، كل واحد شنو يستنى من الاخر، كيفاش تافونسيو مع بعضكم ان طونكو شركه وتوصل حتى لنهار اللي ان شاء الله بحول الله يبدا واحد تكمل البروجي نتاعو معاك ويبدا ان شاء الله خارج باش تعدل لمرحله اخرى في حياته. مي في الستارت اب اوتوماتيكمون والا انا جون انتربرونور ما عنديش فلوس، ما عنديش فلوس ويطبق عليها المثل نتاع نحبها سابقه وجرايه وما تاكلش شعير. معناتها ماذا بيا نجيب احسن عباد مي ميم طون ما نجمش انا باش نجمش نشدهم يقعدوا معي ولا ما نجمش نجيبهم اصلا باش يجيو معي. كيفاش نجم نعمل؟ صحيح، هي المراحل الاولى ديما تقول انك لازم تجيب عباد مقتنعه بالمشروع اللي تخدم فيه معك، خاطر اقتناعهم هذاك يمكن باش يخليهم معاك معناها في المرحله هذه يحبوا يقدموا معك في المشروع هذا، خاطر ولات حاجه يمكن كيما نقولوا ديفي شخصي بالنسبه ليه. هذا كمرحله اولى. من بعد ان سيرتان مومون فما برشا برامج موجودين يمكن نجم يخليوك تمول مثلا ليكيب نتاعك الصغيره، الجمعيه الصغيره اللي باش تبدا بها ديزون باش تنجم انت كيما نقولوا تقدم في مشروعك بالمرحله بالمرحله. ما تنجمش تبني كل شيء من النهار الاول، ما تنجمش تلم الناس الكل من الدرج الاول كيما نقولوا في الشركه، ما لازم تعرف زاد الاولويات باش تكون حاجتك ووقتاش باش تنجم تبني عليها. اي مي كونكريتمون زاد كيف نجم نتيح على عباد باهين ومحلاهم ويخدموا عندهم مي كيفاش نشدهم معايا باش يقعدوا معايا باش نجموا نعيشوا هذا سؤال مهم برشا، على خاطر اليوم اي انتربرونور في العيشه نتاعو اليوم لازم يكبر كشركه باش ينجم يوفر للكيبه اللي تخدم معاه باش تنجم تشد العباد. ديجا فما انه باش تكون تعطي معناتها تنجم تعطي وعود وتكون قدهم اون بريمير ليو، دونك لازم تكون واضح في وعودك. الحاجه الثانيه انه لازم تعرف انك فما ثقافه كامله نتاع شركه اليوم كيفاش العباد تتعامل مع بعضها، كيفاش تخدم، ولونفيرونمون دو ترافاي اللي عايشين فيه شنية باش يعطينا. معناها احنا كعيشتنا اليوم كل يوم، خاطر كل واحد اذا اليوم يقوم الصباح باش يمشي يخدم سيكو اليوم يلساتون اللي هو فما اسباس معين، فما ثقافه بتاع خدمه معينه، فما مفاهمه والناس الكل اشخاص باش تتعامل مع بعض ريلمون. دونك هذا دور مهم زاده في لي ريسورس هيومان انه الثقافه. دونك اني نحط ثقافه اللي هي مختلفه واللي هي نتصور اللي حسب ما قاعدين نشوف فيها كول تخلق اريحيه باش انه يجي يخدم معاك. مش كان كول وحتى من ناحيه الاريحيه ان تخليك زاد انت كاي شخص موجود في الشركه تتعلم تكبر et tu évolues dans le temps، على خاطر هذا نتصور الهدف نتاع اي عبد في شخصه في عيشته انه يحب يتطور على معناها طول المده. باش تو كان حكينا صدام على معناتها كادر تيوريك، مي كونكريتمون فابسكيل كي جيت لانسي فيها اوكي كيفاش ريكروتيت؟ احنا ممكن on était un peu chanceux على خاطر وقت اللي نسينا le noyau dur les trois cofondateurs مهندسين avec assez d'expérience. Tout à l'heure Sadem حكى شويه على l'expérience وعلى الtalent. Donc avec trois cofondateurs techniques et là déjà nous avons détecté نقصتنا حاجه le biz guy. Mais c'est une phase وقت on était في le prototypage معناتها on n'était pas encore dans la vente. Donc خلينا نمشيو. Donc c'est ce que nous avons fait. نسينا le premier prototype. زاد nous avons recruté des stagiaires كما لي ستارت اب كلها avec beaucoup de stagiaires. المهم ياس دقيقه بركه معناتها في الديماراج انتم ثلاثه مؤسسين مع بعضكم
اوكي Exactement. ثلاثه مؤسسين بعضكم قدمتوا تكملوا بعضكم باش حضرتوا البروتوتيب وبعد باش تعديتوا الفاز نتاع الريكروتمون. Exactement. Ok. Donc, dès que nous avons quand même un prototype, on a fait une accélération, nous avons lancé ce qu'on appelle seed ou le pre-seed funding. معناتها هيك انا عندي حاجه جبت MVP جبت برودوي نجم نبيعوا البرودوي هذا اما اليوم حاجتي بفلوس والفلوس الاولى هذيك ça nous a permis d'aller un peu plus au-delà de les stagiaires, commencer à recruter les premières personnes اللي complémentيونا plus ou moins business marketing حاجات كيما هكا. داكور دونك عارف روحكم انتم ثلاثه مؤسسين عارفين شنو اللي ناقصكم ووقتها عملتوا دبرتوا ان فينانسمون اللي هو في الاكسلراسيون اللي يخليكم انكم وقتها تنجموا تريكروتيو لي بروفيل اللي ناقصينكم باش ينجم يخليكم زاد تطلع النيفو واحد. Exactement. اما ان سول بوين حتى اون ساشون اللي احنا ناقصين حاجه اون سي با اريتي ما يلزمكش تاخذ تقول لا ناقص لما نريكروتي انا لا توجور افونسي سي لا ريغل. واضح. اي بعد في الريكروتمون نتصور فما شكون قعد فما شكون خرج وفابسكيل تو عمرها 3 سنين. Exactement. أي. Bien sûr. كيفاش Comment on a géré ce beau monde? Je vais t'impressionner شويه مش نقول لك كاريمون نقول لك كاريمون عندنا شكون خرج بساعة عام في المانيا يخدم في المانيا au bout d'une année رجع بعد C'est une chose secrète اللي هي فيها برشا des cultures des valeurs partagées اللي هي فيها برشا une façon de faire et de travailler عندنا اللي تخلينا بريسك عائله اللي حتى وقت العباد اللي تخرج on continue à les inviter ونجيبوهم بحذانا في des team building باش نقعدوا باش نحكيو وقت اللي يجيو تونس on leur demande de passer le bureau parce que عندنا هيك la valeur que l'humain العبد il est au centre de tout وهو اقوى ريسورس نجمو. فما ريمارك هي المهمه ياسر معناتها اللينك مع صدام اللي هي ثقافه حكي على ثقافه نتاع الشركه الناشئه معناتها نتصور العباد ديك تخمم في ستارت اب دونك نلعبوا فما بيبي فوت وفما داشنيه وكافيتير ونجي مخر هل هذه هي الثقافه نتاع الشركه الناشئه؟ هو مش غلط برشا نلعبوا برشا وكان كليوناتنا يجيو يشوفوا لنا تومات يشريوا من عندنا كيف نخدموا اما في لي فالور نتاعنا عندنا لا كولتور نتاع الديليفري. فوالا اليوم نلعبوا اما عادي تلقانا نسهروا عقب الليل 3 تاع الصباح ان قاد لا تيك يبعث لك على سلاك يقول لك حلي امبور ولا ديبلويمون سو سيرفور وكل شيء. عندنا لا كولتور نتاع شيب ثينكس وليفري فوالا معناتها لي مايلستون كيفاه تعمل في حياتك كيفاه تخدم بشغل تخدم ديتونغ امور مفيد ليفريو. اوكي هكا نكونوا خلطنا للفهم تاع البارتي هذيا وباش نشوفوكم اسكو تتبعوا فينا ولا لا باش نلعبوا لعبه صغيره مع بعضنا في فري وفو. به في الروبريك نتاعنا فري وفو انا باش نسال اسئله وانتم باش تجاوبوني يا فري والا فو. ريدي؟ تفضل. به انا ستارت اب ولا مؤسس ستارت اب هل انه شريكي ولا المؤسس ستارت اب اللي باش يجي معايا ولا زوز يلزم يكون صاحبي وعندي ثقه فيه؟ با نيسيسيرمون مش قال بشير. با نيسيسيرمون لوسكو نكوفوندي ستارت اب يلزمو يولي صاحبي وعندي ثقه فيه دورون تو لو فواياج. معناتها ماهوش بشرطه باش يكون صاحبي مي عنده الكفاءة باش يكمل اللي انا عندي باش نجمو نقسموا بعضنا شريك. خاطر الثقة الباز نتاع الخدمة والصحبة اساس باتي فيه. كول. باهي السؤال الثاني انا ستارت اب دونك العباد اللي يخدموا معايا الكل يلزمهم يكونوا بوليفالون. غاز باهي بوليفالون اي اما مش ا توت لي فاز دو لا ستارت اب. ستارت اب يجي وقت تكبر تستحق عباد سبيسياليست في الحاجه اللي تخدم فيها. علاش؟ خاطر هو كي يبدا سبيسياليست باش يولي اللي سبيسياليزي حتى في التعليم نتاعو il va accentuer l'effort اللي باش يتعلم به même si il va garder راهو دي بتي سكيل وكل شيء mais il faut avoir un rôle واضح وين سبيسياليزاسيون واضحه كوم ديريكسيون باش ينجم هو يعطي قيمه واضحه للشركه ويكون دوره واضح سيت. بشير ان فغي على خاطر او ديبار ديما ناقصنا عبد باش يخدم الخدمه هذيك دونك بوليفالون باش الناس الكل كيلكو بار توش ا تو زاد سي انتريسون بور او ومن بعد زاد سي ان ايبانويسمون بيرسونيل بوتيت كو عباد يسو ديكوفر حاجات ويمشيو فيها الا اون فا فير لا سبيسياليزاسيون وبطبيعه الحال بعد كان فما فلوس اون بو ريكروتي دي سبيسياليست بوينتو فوالا كون سو رجوان مي سي لا سيكونس كي ديفير. السؤال الرابع يقول انا عندي ستارت اب الكانديدا ديك ريكروتيه
متبقى البيت النهار معناتها من اول نهار نحطوا نرميه في الخدمه. فو فغي غازي. كي باش تجيب اي عبد باش يدخل معك في شركه اليوم لازم يفهم اكثر انت فاش قاعد تعمل ديجا كوم اكتيفيتي. الاكتيفيتي من برا اللي تعمل بيبليكمون تانونسيها ماهيش نفسها اللي لداخل. كل شركه عندها كل كويزين انترن نتاعها، دونك لازم يفهم روحه هو وين، ولازم يسمى فاميلياريز ان بو زاده مع لي دوني الموجودين مع لا باز دو كونيسونس اللي عند الشركه باش يعرف روحه هو على شنو قادم. مانيش كونتر سو لو برانسيب انه يبدا افيك دي تاش، مي ليدي مش انه زاد راهو دخلوا معناها كيما نقولوا ان مود يجري وماهوش فاهم ومازال يسال في روحه في الاسئله، يمكن دي فوا ينجم سا دوفيان كونتر برودكتيف ان تيرم دو طون. انت ما اتفقتش معاه؟ احنا لا متفق معاه، اما احنا لو بروسيس كون اوبير هاك الفجعه هاك لو شوك. ساعات عبد كي تبدا تنبوردي فيه وتوري فيه تو مونتر حاجات وكل شيء ساعات يقلق راهو، اما باكونت كي طيشوا واجا هاك وحلت واجا توا نعطيك الحاجات يعاود يرجع. ذكرني هذه التكنيك في الناتاسيون، نهار الاولاني في الناتاسيون اللي في باش يعلموك اول حاجه يعملوك شنو هي؟ يدزوك في الماء باش يشوفوا كيفاش تتصرف. اي فما ابرونتيساج يصير رابيد بارابور سا. اكزاكتومون. دونك تكنيك سي ان بو سا، سي ان بو ريسكي زاد، اما سا فا دو سوا مع لا كولتور نتاعنا نتاع شيب فاست ليفري في ساعه ادخل ديريكت ما عندكش هاك لو طون دو روبو. من بعد ما يسالش ابدا واغلط ويجا تو نقعدوا نشوفوا فين غلطنا ونعاودوا نصلحوا ونعاودوا نبداو. ميرسي بوكو على الاجوبه نتاعكم. مازلنا باش نسالكم سؤال واحد اخر، لكن مش انا باش نسالكم في المره هذه، باش يجينا سؤال من عند ليكو سيستيم نتعداو ديريكتومون التكستو. الجمعه هذه جانا سؤال من عند ليكو سيستيم نسمعوه مع بعضنا. عسلامة الناس الكل، مريم سلامي, cofondatrice et managing director de WeMove. Une question que je voudrais poser, en phase de démarrage, شنو الأغلاط ينجموا يصيروا في الريكروتمون؟ فما حاجة تظهر يمكن بديهية لبعض العباد، ما باش نعاود نقولها كمان، اللي هي لي كونترا دو ترافاي. انك ما تعملش كونترا دو ترافاي مع عبد ريكروتي تخسر برشا حوايج. تخسر فرصة باش توضح شنو تستنى منه وشنو يستنى منك. تخسر فرصة انك اليوم تحط الحماية القانونية اللازمة ليكم الزوز، وانك تنظم العلاقة بيناتكم، على خاطر ديجا حتى لومبلويي من غير كونترا ils ne se sont probablement pas sécurisés، ويمكن ما يقعد لكش غاديك في الانتربريز ريان كو بور سا. دونك انت تحمي روحك وتحمي هو. وابعد من هذا الكل راهو كونترا فرصه واضحه زاده باش تتنسق حتى علاقه الشخص هذاك بالشركه كلها بالاشخاص الموجودين فيها الكل. دونك وبيدو هو معناها تخلق له معناها بيرسبكتيف واضحه شنو هي باش يعمل معناها بعد. واضح. دونك تقول انه يلزم الامور تكون واضحه من اول نهار، خاطر مش من الاول نديروا مع بعضنا هنا بحذا بعضنا هنا فرحانين وكذا، مي الوضوح باهي للزوز يحمي الزوز باش ان العلاقه تدوم اكثر. وكمال على كلامك هي حكايه لو كونترا، راهو لو كونترا ماهوش كان وثيقه قانونيه كهو، راهو يمكن حكيت فيها انا سوجينا وبشير حتى قبل ما ندخلوا. سي ان كونترا مورال ا اون ديمونسيون، وهذاك توثيق ليه باش نجم ينظم العلاقه هذيك باش تبدا معناها كل شيء واضح، شنو هي ليك وشنو هي عليك. واضح. بشير كليرمون اكبر ايرور هي لي كومبرومي فورسي. اش معناتها؟ معناتها او ديماراج كيما قلت تنازلات، معناتها تنازلات. ما عنديش برشا فلوس نقبل اي واحد، ولا اللي هو ماهوش تكنيكمون مثلا طيار ونقول ميساج على قد فلوس، لا لا سا دوفري با اتر هكاك. ولا زاد ان اوتر كومبرومي ينجم يكون عبد طيار على الاخر اما ما يركبش على ليكيب اللي عندي، ما يركبش على لا كولتور ولا فيزيون اللي تنجم تدخلوا بعد ثلاثة شهور 4 شهور ترشق لك توت اون ايكيب ويفسد لك توت. دونك تعمل تنازلات في الحالتين، يا اما تنازلات على خاطر ما عنديش فلوس دونك نقبل باي بروفيل باش يجي باش يخدم معايا، والا العكس بالعكس تنازلات على خاطر معناتها تالون وعنده كومبيتونس ونولي نلقى روحي نجري فيه مش نجري ما نعملش تنازلات. معناتها نكمل جو مو فيكس اون تاش pour recruter les meilleures personnes, نبيع une vision, نبيع une aventure, نتصرف pour lever des fonds باش recruter ces meilleures personnes. لا اما ما نجيش نقول اي نرضى normal is the enemy of awesome. حاجة عادية هي عكس، هي اللي ما تخليكش تطلع للتوب. فوالا. You speak English. في لو بلوس ديما نجيب لكم يا اما كتاب والا فيلم والا الزوز مع بعضهم
باش تستفدوا منهم. المره هذه اخترت لكم فيلم ذا فاوندر. ذا فاوندر والا لو فونداتور، واللي هي ليستوار نتاع ماكدونالدز وكيفاش الريكروتمون نتاع تون اسوسيي تنجم تبدل الحياه نتاع الشركه نتاعك وكيفاش تولي تمشي لبعيد. الكتاب اللي اخترته لكم المره هذه اللي هو دو سون اكسيلانس سايمون سينيك، واللي اسمه ستارت وذ واي. الكتاب هذايا اللي هو من اللي ماست اللي باش تلانسي الشركه نتاعك، واللي كيما حكى غازي توتالور كي باش تمشي تخدم لازم العباد تقاسم معاهم القيم والرؤيه اللي باش تخدم معاهم فيها. دونك ستارت وذ واي اي ذا فاوندر سيتي مي كادو المره هذيا في لو بلوس. الاولاد انا فرحان برشا اللي تقاسمت معاكم الاميسيون المره هذيا. سي ان بليزير. اي نعطيكم رونديفو انجوي المره الجايه في كبسول واحده اخرى في موضوع واحد اخر في لو لاب. وما تنساوش باش تتابعونا في لي ريزو سوسيو. تشاو تشاو باي باي.